فيلم ديال Supergirl خرج هاد الشهر، واليوم جينا نديرو review complet ديال الفيلم، story، شخصيات، design، script، كلشي كلشي. شوفوا شنو تبدل من الكوميكس، حوايج الخايبين، حوايج المزيانين. السلام عليكم، معكم ربيع من Morocco Labs. عندنا connaissances في comic books، movies، وفي comic books، نقراو comic books en général. واليوم غنديرو récap للفيلم اللي خرج هاد الشهر هذا، Supergirl. وكاو بغيتي تعرف واش ça vaut le coup انك تفرج فيه ou pas، donc غيكونوا spoilers. Du coup نقص فيديو لهاد الدقيقة اللي غادي تبان في ال screen دابا باش éviter spoilers. وكاو كنتي باغي تفرج فيلم تكون عارف والو. En tout cas ما عندناش récap ديال الفيلم حيت effectivement باقي ما خرجش، باقي في ciné، donc غنحاولوا نديرو شي trailer ولا شي حاجه، وغندير mais غادي نديرو quand même واحد ال récap بزربه باش نديرو من مورا ال breakdown. Let's go. شوف هذاك الزبيونج اللي نعيط لك يجي لعندي. ولا مطحبس. الفيلم كيبدا ب Supergirl ولا كارا عندها واحد trauma من خسرات والديها والكوكب ديالها كريبتون اللي كتبع في الفيلم كامل، وكتمشي لكوكب اخر باش تحاول تلقى بلاصة فين تقدر تأقلم معاها. واخا سوبرمان قال بقى معايا في الارض، mais هي ما بغاتش. في البداية ديال الفيلم كتلاقى مع واحد الدريه صغيرة سميتها رودي اللي كتقلب على revenge من واحد ال villain سميتو كريم of the Yellow Hills اللي قتل العائلة ديالو قدامها. كارا ما كتبغيش في الاول، mais كتولي بزز منها داخل معاها في هاد السيناريو هذا، حيت كيت endommagea ليها كريبتو في واحد ال fight effectivement مع هاد كريم. كتولي القدوة ديالها في الفيلم كله. نفس الوقت ال journey هادي كتحاول تتعامل مع ديك ال trauma اللي عندها من داكشي اللي طرا ليها قبل. كيبداو المغامرة ديالهم في الفضاء، كيكونوا في واحد ال moyen transport، واحد ال bus d'espace، وتما فين كنشوفو كارا كتمشي للشمس باش ترجع ال pouvoir ديالها اول مرة في الفيلم، حيت كيف ما كنعرفوا هي وسوبرمان وكاع ال Kryptonians en général كياخذوا ال pouvoir ديالهم من الشمس. كتنوض واحد المضاربة في الفضاء باكشن زوينة و CGI مزيان و combat حتى هي ناضيه. باش ما نطولوش l'histoire غادي نقزو. كيوصلوا واحد ال planète يقلبوا على كريم، كيبان لوبو اللي مثلو جيسون موموا، كيتعاونوا، كيهربوا من واحد الحبس وكيبانو حتى سوبرمان في واحد الكاميون من بعد. Bien sûr كنهضر على سوبرمان version ديال ديفيد كورنيسويت اللي درنا ليه récap، راه كاين في la chaîne، الا ما شفتيش تقدر تشوف. اللي كيكونوا بجوج في دور مساعد هو ولوبو اللي مثلو جيسون موموا. الضارب مع كريم كيعاونها لوبو شويه، وفي الاخر راه كتقول رودي ما تقتليش وما كاينلاش حيت revenge et cetera et cetera. Mais غير كتمشي رودي كتنوض سوبر جيرل وكتقتل كريم وكترجع للارض عند سوبرمان ال cousin ديالها، وكتقول ليه c'est bon انا غادي نبقى معاك هنايا في الارض وغادي نعطي ال chance انني نتاقلم مع بنادم هنا. وهذه هي الخلاصة ديال l'histoire، فهمتي؟ درنا histoire قصيره. دابا غادي ندوزو باش نديرو breakdown لكاع الشخصيات. غادي نبداو ال character الاول اللي هو ال main character الفيلم، كارا زوريل سوبر جيرل اللي مثلتها ميلي الكوك، هي الممثلة اللي مثلت في House of Dragons. احسن character في الفيلم، التمثيل ديال ميلي الكوك كان واعر وهي احسن حاجة في الفيلم، واختيار ديال الممثلة راه كان ناضي ومزيان، surtout الا كان long terme ديال DC. حاجة l'univers جديد غادي يحتاج مادام باقي صغير، surtout الا كانوا كيفيزيو انا ندير واحد البلان من بعد. نقدر نقول لكم احسن point في الفيلم، وراه pour moi راه casting كان مزيان. كريم of the Yellow Hills اللي مثلو واحد الممثل وقيلا سميتو ماتياس شونارت، واحد الممثل ما عرفتش الصراحه، ما عمرني شفت شي فيلم قبل. عمد ما villain ما لعبه، بالعكس ديال ال comic فين كان كيبان vraiment قبيح وكان كيبان typical villain، كيبان vraiment داك ال villain اللي كي risquer l'histoire كلها. هنايا كان vraiment داك ال typical villain اللي كضربو معاه كل مرة كيسلخوه بالزربه، عادي جدا، ما عنده حتى شي خطر، ما عنده حتى قوة لا والو، وما كانش عنده impact. هو ال point faible ديال الفيلم في ال cast كان رودي ماري نول، هاد ال actrice مع ال actrice اللي مثلات هاد ال character ما عرفتهاش، mais character زوين غير في الفيلم كان بحال مزربي، ما شفناش بزاف، والممثله كانت تقدر تعطي اكثر، حتى ال arc ديالها ما développاش مزيان وما كاين حتى emotional impact لا والو. The OG لوبو جيسون موموا، star of every scene he was in. لوبو was impeccable. لوبو الصراحة كان character fun، وجيسون موموا كان ناضي as لوبو، صرع الدور على اكوامان، mais character ما كان عنده حتى دور والقصه كانت تقدر تمشي بلا به. جاني بحال زادو غير باش ياتيرو بنادم for views وصافي ويكبروا l'univers ديال DC، surtout لا بريزونطاو كل فيلم بشي character ولا جوج راه مزيانه ليهم. Mais الا جينا نشوفو ك pirate ديال l'espace فراه صرع الدور وهاد ال vibe، وجيسون موموا sûrement كان عنده شي فيلم سولو من بعد راه غيفرق هذاك الفيلم. سوبرمان ديفيد كورنسويت. As always، cameo سوبرمان كان زوين وعطى لبنادم اللي ما كيعرفش مزيان ال différence entre ال personnalité ديال سوبر جيرل وسوبرمان واحد l'idée على الفرق بيناتهم، وكل واحد ال vibe ديالو، كل واحد ال mentalité ديالو. الصراحة جاني احسن cameo في الفيلم، ومرة اخرى بان ديفيد كورنسويت غيكون دور كبير في ال univers. غندوزو ال design ولا ال cinematography وحتى ال script. Côté visuel، صراحة visuel كان زوين بالعكس، ولا plutôt على العكس ديال ال comic اللي كان vibrant وفيه الوان بزاف ومستيلي. الفيلم كان عنده visuel spécial وكان عنده même style ديال Guardians of the Galaxy اللي كتشوفهم. فيلم look sci-fi mais شوية شوية comic في نفس الوقت، ما عرفتش كيفاش تشرح، mais شوية في نفس الوقت. ال cinématique وال highlights ديال الفيلم، وحتى هو الصراحة كان vraiment rien à dire. فيلم زوين stylé، ودوك les scènes ديال ال cosmic universe، surtout باش كيبانو شي شمس بحال مثلا yellow sun ولا red sun، radiation et cetera، كان vraiment زوينين، عطا effet زوين الفيلم. الا تفرجتي في ال big screen فراه effectivement فرق كبير. Côté ديال ال action وال music، هذا plan خايب صراحه. حاجة في هذا الفيلم بحال ال audio ديال مثلا كان حامض، و des fois حتى الاغاني و les effets sonores بحال محطوطين في بلاصة غلط، محطوطاش correctement des fois كتبان. وحتى des fois دوك les extras اللي كيكونوا في ال fight، مثلا كيكون ضارب سوبر جيرل مع شي واحد، وراهم كيكون واحد ال extra زعما ضارب بيناتهم، كان vraiment بحال محطوطين في ال background، donc كان point ناقص. Script هو اخيب نقطة في هذا الفيلم. باغيين يديروا كلشي في même pas واحد 1h30 واقيلا، بحال هكا 1h30 زيد شويه. كان خاصو يكون كثر. الا بغيتي دير فيلم بحال هذا كان خاصو يكون كثر، surtout لا في قريتي الكوميكس غتعرف انه كاين بزاف les infos كان خاصهم يكونوا هنا. ما خلاش لنا المساحة فين نشوفوا داك ال emotional impact ديال كاع ال characters، mais بحال قلتي صوروا بزاف، جاوني بحال صوروا بزاف، داروا بزاف ديال ال tournage، وفي الاخر داروا remix ونقصوا شي 30 ولا 20 minutes. Relation ما بين رودي وكارا كانت قصيره، كان خاصهم وقت كثار. داكشي اللي كانوا كيفيزيو vraiment ما تحطش وما وصلش. Mais حتى اللي كتب سكريبت راه كيخربق بالرجوع. شنو تبدل هذا الكوميكس؟ فرق هنا الشخصيات. في الكوميكس كارا كانت كبار من رودي، so بحال كانت كتكيديها، بحال كانت شي كبير عليها وتلاقات مع وحده صغيرة وكتكيديها. كانت كتكيديها l'histoire كامله. وفي الفيلم هما تقريبا قد قد في l'âge، je pense bien بزاف تقريبا في l'âge، donc كيبانو بحال خواتات. وداكشي اللي ما وصل في الفيلم وال relation ديالها ما وصلتش في الفيلم. ال script effectivement، نقولها عاوتاني، كان ضعيف. كانوا شي لعبات واعرين في الكوميكس ما داروهمش في الفيلم. بحال في الكوميكس كان واحد اللقطه، كارا كانت غضرب واحد ال dragon، خدات واحد ال pilule فيها red sun، عرفتش كيفاش غنشرح، ال pilule فيها داك l'effet ديال red sun، donc حيدا l'effet ديالو وضربات مع واحد ال dragon، اللي خلى بنادم يشوف كارا راه قبيحة بلا pouvoir، فهمتي؟ عطاك كتقول هادي راه ماشي غير pouvoir، ماشي غير شي واحد خدا pouvoir. مثلا اللي تفرج The Boys راه هوملاندر كان غير خدا pouvoir، هنا ما بانتش. وهاد اللعيبة كانت تقدر تكون زوينة الصراحه، كون زادو غير واحد 2 minutes بحال هكا بينو داك ال fight كانت تكون زوينه، كشي كليب ولا شي مونتاج خفيف، ما داروهاش. هادي وحده من بزاف. وحتى character development ما كانش هو هذاك. نقدر نقول شوية سوبر كان عندها character development صغير، بغاو يزربوا على الفيلم، وال relation بين كارا ورودي كانت vraiment ناقصه. غادي ندوزو نقولو مثلا الحوايج اللي كانوا زوينين في هاد الفيلم. الحوايج اللي كانوا زوينين، نقدر نقول لك ال performance ديال الممثلين، surtout ميلي الكوك، احسن حاجة في الفيلم وغادي تكون مزيانه في ال long terme، surtout في العالم دي سي. ال visuel ديال yellow sun ولا red sun كانوا واعرين، لقطات vraiment زوينين. الا تفرجتي في السينما كيبان داكشي مصور زوين، rien à dire، مو CGI. فيلم فيه لعيبات خايبين oui، mais الصراحة باقي مزيان، enjoyable واخا هكاك، surtout في البداية ديال ال construction ديال ال universe بحال ديال دي سي، اللي ال vision اللي بغى يمشي لها جيمس كان راه يقدروا يغاتخابيو، راه كاين ما يصلحوا من بعد، خصهم غير يزيروا شوية حيت السكريبت تخربيق. الحوايج الخايبين، هو فيلم سربي، الوقت قصير، 1h30، راه دغيا يزربوا على الفيلم وعلى القصه. كاينين شي لقطات كان خاصهم الوقت باش يديفلوباو. نعاود نقول عاوتاني، relation ما بين كارا ورودي راه ما ديفلوباتش مزيان. في الاخر الفيلم راه كتحس بحال شي جوج تلاقاو قضاو شي غرض ومشاو. نهاية الفيلم صراحة ناقصة بزاف على ال comic، وهي أخيب حاجة كاع في الفيلم وفي السكريبت كله، هي ديك النهاية اللي تخربيقة. كل يوم كان villain قبيح في ال comics، mais هنا داروه ما صالح والو، ما دار حتى شي حاجة à part اتاكا كريبتو وقتل شي وحدين قلال، وحتى داكشي اللي قتل ما عنده حتى impact. وحتى ديك le fait ديال نقتل الوالدين خدنا في الاول، vraiment ما كان عنده حتى شي impact. À un moment donné كتنساه راه قتل والديها حتى كتبان. الاكشن كانت زوينة mais ماشي بحال الفيلم سوبرمان، واخا هكا كان داكشي يقدر يكون حسن. ما مضاربات كانوا vraiment ناقصين شوية. دابا غادي نهضروا على ال plot. الفرق هو انه في الكوميكس كريم في الاخر كان كيمشي لل Phantom Zone، واحد ال zone كيمشي فيها كيتحبس فيها سنوات طويلة. هنا وهنايا كيموت بالزربه، كيجيو كيقتلوه صافي سالينا. vraiment fight حامض، هي عادية بزاف، عادية جدا. حيت هذاك اللي في دار هاد ال villain انه قبيح وشي واحد واو دغيا يقتلوه. هنايا ما كان عنده ال impact لا والو، خلاو داك بدا يقول واو هاد ال villain vraiment راه قبيح، عرفتي شحال بقاو باش قتلوه. بحال مثلا كاين افلام، مثلا نقدر نقول لك في الفيلم ديال سوبرمان، حنا ما نكومباريوش مارفل دي سي، نكومباريو غير دي سي مع الفيلم اللي قبل منه وهو سوبرمان. سوبرمان كان ليكس لوتر قبيح، حتى دوك البنادم اللي قتل كان عندهم vraiment impact ديال بصح. هنايا ما كانش هاد الفرق، كريم vraiment ما دار والو، هاد كريم كان حامض. donc هذا point faible، surtout خسر ال plot. واش ديت شي اي villain اخر بلاصة كريم ما كان غيتبدل والو، كنتي تشد اي واحد تحطو تما ما كان تبدل حتى شي حاجة. الفيلم بدا مزيان في الاول الصراحة، ديك 20 minutes الاولى كان زوين، هذاك المونتاج كيبين ولا خدنا déprimé وكذا وكذا كان زوين، mais دغيا دخل في الملل شوية وشي لعيبات داروهم ما عندهم حتى شي معنى. ال plan ديال كريبتو اللي كان زوين خلاك تفرج وكتقول واش غيتعتق كريبتو ولا لا، surtout كريبتو شفتيه في الفيلم اللي قبل وشفتيه في افلام قبل، واش غيجي كتقول لا ما بغيتوش يموت، لا ما بغيتوش يموت، لا ما بغيتوش يموت، لا كتريسكي باش تعرف واش في الاخر غيموت ولا لا. mais تولات الاخر الفيلم راه كان ناقص. دابا ال question اللي كتسول بنادم، واش سوبر جيرل effectivement زوين ولا خايب؟ انا غنقول point de vue ديالو en tant que comic book، شي واحد كيموت على ال comic book، شي واحد كان كيبغي يشوف سوبر جيرل و surtout هاد ال comic اللي تنسبيرو منه راه masterpiece لوبو باش يديروه. غنعطي ال point de vue ديالي، هو سوبر جيرل فيلم زوين، صعب، فيلم كان يكون احسن بزاف كون سكريبت ما كاش ناقص. الا كنتي fan ديال ال comic book movies وبغيتي تشوف هاد الفيلم تقدر تسنى حتى يخرج في الاخر الشهر، راه غيخرج في le 31 وقيلا، même pas يخرج في 26 وقيلا ديال هاد الشهر، كنهضر لي شوية، تقدر تفرج فيه في الدار. كنتي غادي تمشي للسينما وباغي تشوف هاد الفيلم فا expérience زوينة. كنتي باغي تمشي للسينما تشوف شي فيلم، راه هاد الفيلم تقدر تشوفو. je pense هاد الشهر هو اللي بلي هاد الوقيته هادي راه هو اللي زوين، و surtout الا كانت IMAX. الا كانت IMAX تكون l'écran كبار وغادي تشوف ال visuel وال fight في space راه يكونوا زوينين، حيت كاينين شي لقطات السينما واحد ال cinématographie كتكون زوينة. وهذا فيلم مزيان الا كنتي في مثلا في date ولا غادي مع شي clique ديال 20، فيلم معاونو غير التمثيل ديال الممثلين الصراحة، مع سكريبت والكتابة ديالو راه ماشي شي حاجة. visuel زوين و bien sûr غتشوف كريبتو غيخليك تبغي الكلاب، كريبتو راه character goated. دابا غادي نقولو هاد الفيلم فين غيخلي DC universe فين غيوصل. صراحة صعبة so far. دابا ال univers ديال DC ماشي محاشر mais ماشي top tier، ومازال يقدروا يراترابيو في الفيلم الجاي، حيت لا كومبارينا مثلا البداية ديال هاد ال universe، مثلا في مارفل كان عندهم Incredible Hulk وكان عندهم تور الاول باش بدا مارفل، راه قدروا راترابيو من بعد، واخا افلام كانوا حامضين ولكن ما تقدروا راترابيو، surtout في Avengers et cetera، surtout كان اول event مجموعين فيه كاملين، فراه قدروا راترابيو واستافدوا منه. donc مازال يقدر DC يرجع، donc ماشي شي حاجة بزاف. انا بدات تفرجت في الفيلم وما قدرتش نقول عجبني ولكن عجبني en tant que comic book، عجبني نشوف هذا ال character هذا ولوبو، وكنت باغي نشوف اكثر في الفيلم، mais هذا هو اللي كان. فيلم شلاضه لاحوه، mais عجبني الحال en tant que شي واحد خلص باش يتفرج في فيلم صافي خرج satisfait على قبل هذا الفيلم. donc انا perso excité اني نشوف الحوايج الجايين، ماشي نقدر نقول لك لا DC universe مات من هذا الفيلم، ما يمكنش، حيت les projets اللي قبل انجويتهم. انا perso excité انني نشوف Green Lantern و Clayface و Man of Tomorrow العام الجاي، و bien sûr واخا خارج من DC غادي نشوف The Batman وغادي نشوف Lantern Marvel comic books كيبقاو عاجبيني. donc هادي point de vue ديالي، تقدر انت بغيتي تشوف غير فيلم ماشي تعرف ولا ما t'es pas intéressé par les films en général، que ce soit comic book ولا اكشن ولا thriller ولا sci-fi whatever، راه تقدر تشوف هاد الفيلم هذا. المهم كيبقى احسن من ال univers اللي قبل، لاحقاش في ال universe اللي قبل فاش خرج اوف كان flop مورا flop. une fois خرج Justice League داك الحامض 2016 2017 وقيلا، داك Justice League الاول ماشي ديال زاك سنايدر، داك Justice League الاول ما عجبنيش وقلت صافي حبست ما نبقاش نتفرج في التخربيق وكاع الافلام تفرجت فيهم في الدار، حيت تفرجت فيهم كلهم غير حبست زعما ما بقاش مشيت للسينما ما نخلصش فلوسي في التخربيق. الافلام اللي تفرجت فيهم في الدار كانوا حامضين à l'exception de Shazam، اما والاخرين تاع اكوامان شوية كان زوين صافي، mais الاخرين كانوا حامضين. Wonder Woman. 1984، افلام جاو من موراه، شازام 2، ربيق ربيق. المهم donc reste à voir. والفيلم راه ماشي خايب كيف ما كيقولوا les pages de reviews، وما عندهم point de vue ديالهم، انا point de vue ديالهم en tant que comic book. بغيتي تستمتع بفيلم ديال سوبر جيرل، هادشي كاين، الفيلم راه عجبك. المهم هادشي اللي كاين، ما بغيتش نديرو détails بزاف حيت sinon الفيلم يولي طويل او plutôt الفيديو يولي طويل او دايرين فيلم. Espérons هذا ال review هذا فهاديك بشي لعيبه ولا خديتي شي على الفيلم. فيلم كيبان زوين، انا ال rating ديالي نقدر نقول واحد 5.5 6 على 10. الا بغيتي تفرج في الفيلم وتتسون سير شوف لك الفيلم، راه fun واخا هكاك. كنتي بغيتي تخسر فلوسك ريح تفرج فيه في الدار. كنتي بغيتي تشوف غير ال continuation ديال الافلام ديال DC وما عندكش غرض انت، ما بقاش بزاف تسنى، بقى 21 يوم وتفرج فيه، اصلا راك ماشي راتيتي واحد ال masterpiece. ولا كنتي شفتي الفيلم ولا عندك idée ولا عندك شي point de vue على الفيلم بغيتي تبارطاجها معنا، فراه مزيانه، كنبغي نشوف les idées ديال بنادم. ولا بغيتي plus de contenu على هادشي، فراه تشيكي la chaîne، فيها reviews ونديرو point de vue ديال الافلام، reaction ديالنا، غادي نديرو غنشدو comic book، غادي نقراو، غادي نديرو détail ديال story ديالو. تهلاو.